Bonjour, مرحبا بكم في la deuxième séance de notre formation Word. غادي نكملو les onglets فين بقينا. خدمنا onglet accueil, onglet insertion, onglet mise en page و onglet référence. هو اللي غنديروه اليوم. هو onglet ساهل صراحة وكيحتاجو خصوصا الناس اللي كيوجدوا لي بي اف او ديالهم ولا لي زيكسبوزي ديالهم ولا لي رابور ديالهم. هذا راه هو اللي غنحتاجوه بزاف و سي فاسيل ا فيغ. الوغ اول حاجه عندنا تا هو دي جروب تابل دو ماتيير جروب نوت دو با دو باج سيتاسيون اي بيبليوغرافي ليجوند و اندكس. اهم حاجه كنخدموا بها هي تابل دو ماتيير. تابل دو ماتيير غير بغيت نفكر معكم بتي رابير، حنا ديجا شفناه داكشي. كنت خدمت معكم لي ستيل، انا غنوريهم لكم دابا هكذا. باش كنحصلوا على طابل دو ماتيير خصنا نكونوا خدمنا بلي ستيل اللي شفناهم في كوي. عقلتوا على لي ستيل تيتر 1 تيتر 2 تيتر 3 ولي ستيل كاملين هما هادو اللي كنا شفنا في سايونس اللي فاتت. راه هما اللي ابليكيتهم هنايا. لو تروازيام تيتر راه هو فحال لو كاتريام تيتر، نفس ستيل يعني نفس الشونجمون اللي درت فيهم. و لي 4 كيسيون راهم حتى هما فحال لي كيسيونمون الاخرين، نفس ستيل نفس الاختيارات اللي درت ليهم. داكشي علاش غيخرجوا في طابل دو ماتيير خصنا يكونوا بنفس ستيل باش يحسبهم السومير ولا يحسبهم البيسي على اساس انهم راهما طابل دي ماتيير. اول حاجه غندير سو دو باج، يعني غناخذ ورقه باج فيرج غنحط فيها الكارسور ديالي وغنمشي ريفيرونس، غندير طابل دو ماتيير غنكليكي فيها غيعطيني واحد الاولاني. ليكزامبل الاولاني سميتو سومير، اكزامبل الثاني سميتو طابل دو ماتيير، وعندنا هنا انسيري طابل دو ماتيير، وعندنا سوبريمي طابل دو ماتيير. انا غانسيري الاولانيه كيف ما كتشوفوها ها هي. باش نطلع عندكم ها سومير. عندنا البروميير سو تيتر راه كاين في الباج الاولى، الكيسيونمون الاول الكيسيونمون الثاني كيف ما قلت لكم راه كاين في الاول في الباج الاولى والباج الثانيه. دوزيام سو تيتر كاين في الثانيه. تروازيام كيسيونمون راه كاينين في باج 3 وحنا غاديين اي انسي دو سويت. كما كيبان لكم هذا هو السومير. عندنا ملي كتكليكي في البوطون دغوات في لا سوري كتخرج لك هنا هاد البواط دو ديالوغ هادي. راه غادي تشوف انها فيها طابل اوتوماتيك ولا طابل اوتوماتيك 2. كتختار وحده فيهم اللي بغيتي. انا كنت درت سومير، دابا غنبدل لكم غير باش تعرفوا الشونجمون. طابل دو ماتيير 2 ها هي تبدلات طابل دي ماتيير. غنبرك فيها عاوتاني غندير سوبريمي. ما بغيتوش مثلا غنمسحو هكا باش كنمسحو. نوريكم الطريقه. ديك المره ما وريتكمش كيفاش نمسحوه. من هنا عاوتاني ترجع دير انسيري، ومن هنا ملي كتبرك فيه كتكليكي في بالبوطون فيها كتعطيك كتختار لو شوا اللي بغيتي وما عجبكش كدير سوبريمي. هذا بالنسبه للطابل دو ماتيير. الوغ هذا هو المهم في هذا الجروبمون. هذا بالنسبه للجروبمون الثاني نوت دو با دو باج. غنبداو من الديبي ديال الدوكيمون ديالي. الدوكيمون ديالي انا صغيره فيه غير 7 باج. الويتيام باج ردت فيها. غنبدا هنايا كيفاش شنو هي نو دو باج. كتعرفوا ان لي نو باج كيخدموا بهم الناس خلاص كتحط الريفيرونس، كتحط ليكستري، كتحط باغ اكزومبل شي باراغراف اللي سامع جورنال ولا من بويم ما عرفتش على حسب كل واحد كيخدم. كتقول لهم منين خديتيها كدير انسيري وكتعطيك كتحط اولا كتبوزيسيوني. انا نعاود معكم البوزيسيونمون. غنكتب مثلا هنايا شي شرح زد غير باش نشرح لكم وصافي. هنا غنحط البوزيسيونمون. كتحط البوزيسيونمون ديالك في الكلمه اللي بغيتي تشرحها. هذه حاجه باينه. مثلا بغيت نشرح هذه الكلمه هذه نحط البوزيسيون ديالي غندير انسيري. كتعطيني لو دو ها هي قدامها شفتوها ها هي قدامها. غتعطيني لو دو في لو با دو باج. غادي نكتب انايا شي حاجه غير باش نشرح بها. باغ اكزومبل هذا راه الشرح ديالكم. انسيري عندي هنا انسيري اون سيتاسيون. هاد انسيري اون سيتاسيون غنوريكم علاش غنحتاجوها من بعد. نخدمها حتى نخدمو اون باراليل بجوجهم. انسيري اجوتي نوفيل سورس باغ اكزومبل. غندير باج باغ اكزومبل غندير باج 1 ولا 2. المهم غنكتب شي حاجه وصافي. ها هي اوكي. الوغ ماشي رقم
باش ما تقبلش. غنعاودو نديرو ان تيتر، نعمرو ان تيتر غير باش غير نكتب شي حاجه وصافي، ماشي غير باش نركزو عليها. الوغ كتلاحظوا انها تكتبات لكم هنايا كيف ما كتشوفوا، ها هي تكتبات هنايا. غنمشيو نكملو الدوكيومونطاسيون ديالنا، غنمشيو لوطخ باج. باغ اكزومبل غنحط هنايا غندير انسيري، اوتوماتيكمون كتعطيني رقم 3 وغادي نخدم عليها. مثلا غندير شي حرف، ها اكس. كاتريام با دو باج حتى هي مصايبه. غندير واحد السيتاسيون واحده اخرى. باغ اكزومبل غندير لا فيل، غادي نكتب شي حاجه وصافي. ها هي كتكتب في ديك السيت في نو دو باج نيت نوت دو با دو باج غتكتب فيها اوتوماتيكمون. انا غنوريكم من بعد علاش كتصلح، عقلوا معايا. باغ اكزومبل غنزيد واحده اخرى هنايا، هي لا سانكيام، غنكتب فيها شي حاجه وغندير انسيري اون سيتاسيون. عاود غنانسيري شي حاجه مهم ميزون ديديسيون. انا غير كندير الحروف صافي غير باش نوريكم كيفاش نتوما غتكتبوا داكشي اللي عندكم ديجا. الوغ هنا درنا وحده، غنمشي نزيد وحده اخرى هنايا. دائما كتحط البوزيسيونمون وكتصايب نو دو باج ديالك وكتكتب بها. غنديرو انسيري اون سيتاسيون. ضروري كتزيد على حساب الدوكيومون ديالك. انا غير كنوريكم نو دو بوبليكاسيون. باغ اكزومبل غنكتبو غير باش نشرح لكم وصافي. فهمتوا الطريقه ديال انسيري نوت دو با دو باج بهاد لا فاصون هادي. غنمشيو هنايا اخر وحده درتها هي 6، عقلوا معايا هي 6. غنمشي لهاد نوت دو با سويفونت ما كايناش حيت 6 هي اخر وحده عندي. غنمشيو نوت دو با بريسيدونت، نوت بريسيدونت هي 5. غنرجعو ثاني البريسيدونت راه هي 4. هذا كيسهل. ادينا ليهم كان عندك الدوكيمون في شي 40 باج ولا 100 باج راه صعيب باش تمشي كل وحده بوحدها. انا راه عندي غير 7 باج، داكشي علاش هذه غتسهل لك الامر. غديك ليهم نيشان فيما كانوا، تمشي غديك الاخرى حتى كتسالي وغديك حتى فين حطيتي الكيرسور، حتى فين نوطيتيها نوت. ها هي مثلا حطيت واحد هنا نوت، هادشي نوت دو فان سويفونت. ها هي جوج فين حطيتها، يعني كتديك كتسهل عليك المأمورية وكتسهل عليك التحرك في الدوكيمون ديالك كامل بلا ما تتلف. هادي بوغ لي نو دو با دو فان بريسيدون ترجعك الاولى وانت غادي. هذه كتسهل لك الخدمه كتحرك. قلت لك هادشي الا كان عندك دوكيمون كبير. هنايا غندوزو الجروبمون الثاني هو انسير اون سيتاسيون. قلت لكم حنا خدمناها ووريتكم لا فاصون كيفاش نخدموا بها. كتكتبوها حتى هي مع نوت دو با دو باج. غنمشيو هنا وغندي نديرو انسيري واحد البيبليوغرافي. البيبليوغرافي غتكون في الاخر حتى هي نانسيريوها هنا، نخليو بلاصه شي حاجه اخرى غنانسيريها تما. الوغ غنانسيريوها هنا. غادي نوريكم بيبليوغرافي. غناخذوها باغ اكزومبل هذا وهادوك لي نو دو با داك لي سيتاسيون اللي زدت هنايا ها هما تكتبوا عندي، راه هما اللي كيتحسبوا في البيبليوغرافي، يعني على حساب داكشي اللي كتبتو نتوما. انا كتبت غير هادشي، ها هما طلعوا عندي داكشي كامل اللي كتبتهم. زدت واقيلا شي 5 ولا 6 راه هما هادو. غتلقاهم في الدوكيومونطاسيون بحال هكا. كتسهل عليك المأمورية بلا ما تبقى تنقل وترجع تكتبهم مانيويلمون بيديك وتبقى تنقل في ورقه عاد ترجع في الاخر ديال الدوكيمون ديالك تكتبهم. من الاحسن دير هاد الطريقه هادي، تانسيغيهم حدا نوت دو با دو باج ديالك اللي بغيتي تخدم بها، ومن بعد دير انسيري اون بيبليوغرافي وكيتانسيغيو لك اوتوماتيكمون. ما تتعذب راسك والو. انا تنهضر خلاص على لي دوكيمون اللي كبارين 100 باج الفوق. عندنا هنا انسيري اون ليجوند. قداماش كنصيغو تنديرو لانسيرسيون ديال لا ليجوند قدام دي فيغور تيل كو بحال عندنا هاد الطابلو هذا غنسميوه ليجوند فيغور 1. غنعطيو فيغور 1 لا غاديين غنسميو لا زوت. هذا الطابلو دو هو تسمى طابلو دو حيت كنت ديجا صايبتو باش نربحو الوقت. الوغ هذا فيغور 2 هذا غنسميوه
انا غنخليو لواحد البلاصه نسميوه فيغور 3. اوكي شكون نعاود هذا غنسميوه فيغور كيعطينا هو اوتوماتيكمون. واخا تنسى على نتا الترتيب ها هو غيعطيني لنا اوتوماتيكمون. هنا عاود غيعطيني لنا اوتوماتيكمون فيغور 5. باقي شي واحد اخر داكشي غنمشيو تحت من بيبليوغرافي وغنديرو لانسيرسيون ديالهم. غنديرو انستالي اون تابل دي زيلوستراسيون. داك لي فيغور اللي خدمت بهم هما غيتانستالاو عندي بحال هاد الشكل هذا. الفيغور الاولاني راه شلنا ديال الطابلو الاولاني كاين في لا بروميير باج. فيغور الثاني راه ديال ليماج. فيغور الثالث حتى هو ديال الطابلو ولا الثاني هو ديال الطابلو، الثالث ديال ليماج، الرابع ديال لو طابلو، وثاني الخامس ديال الغرافيك. هادو سي سون دي فيغور كيعطيك الطابل كتعطيك الطابل ديالهم ديال لي زيلوستراسيون ولا تيكون فيهم داخل فيهم لي غرافيك لي سمارت ارت لي فوتو لي زيماج. هادو كاملين كيكونوا داخلين فيهم باش كتسهل المأمورية على راسك. في الاخر كدير غير انسيري اون تابل دي زيلوستراسيون اوتوماتيكمون كتصايب لك. ولكن هادشي ملي كتانسيري اون ليجوند كتسميهم من بعد كيتقادوا لك راسهم تيجوك فاسيل انك تصايبهم بلا ما تبقى تنقل كيما عاود تاخذ ورقه وتعقل على الفيغور الاولى فين كاينه وتعاود تكتبها والفيغور الثانيه فين كاينه. اوتوماتيكمون تيعطيك هو الفيغور لي فيغور ديالك فين حطيتيهم. هادشي كنظن عندنا بالنسبه لهاد الحصه هادي الريفيرونس راه سي فاسيل وكيحتاجوه الناس اللي عندهم تيوجد دابا لي بي اف ديالهم لي رابور ديالهم. الوغ نتمنى انكم تستافدوا كاملين وكما كنقول لكم ما تنساوش ديروا جيم وصابوني وتبارطاجيو هاد لي فيديو مع في لي جروب اللي عندكم مع لي زامي ديالكم باش يستافد كلشي. واللي بغى شي كيستيونمون سبيسيال مرحبا، عنده شي حاجه بغى يفهمها خاصه في البي اف ديالو خلي لي ان كومونتير وانا غادي نجاوبو وغنعلمو واش غنديرها في سيونس. نقدر نديرها في سيونس نشرحها له اوتوماتيكمون تكون ابليكاسيون براتيك ولا نعطيه لا ريبونس في الجواب نيت في الكومونتير. Merci pour votre attention. À bientôt. Au revoir.